السلام عليكم. منين الاخر ما مساكن، والله احنا اللي مساكن، والله جمهور بخلاوه هو المسكين، والله مرضتونا ومشوا قتلونا، احنا كعيبتين وكعبه تحبونا يا خويا نخلوها هيك نخلوها هيك برحمة ميمتكم. à part البولعاب وسليم جديد فماشي joueur يستاهل يلبس مريول بقلاوه الاكحل، مش الاحمر والاخضر، الاكحل. حرام فيهم والله حرام فيهم. بس هشام والله العظيم نعرفوك تحب الجمعية، وهذا حتى حد ما يشكك فيك الموضوع هذا. صراحة ماكش entraîneur، مع كامل احتراماتي ليك يا خويا يا سي جلال. تبرا شوف لنا يرحم بايك banc و meneur de jeu، اي واحد لاعب كورة شوية يعرفها، مش بالضرورة مش نقول ستاد بقلاوة ناقصة animation offensive. حتى les matchs amicaux عملناهم الكل يا واحد بلاش يا 0-0، ومعظمهم بيلانتيات، معناها فما حاجة qui cloche offensivement، ما عندناش مش نعملوا فيها هجمة تخرج من تالي وما فما قدام ما توجعش، تبقى 70 سنين والله ما تطلعها بال manière هذه. يا ميساوي برا يا خويا يخدم في باجة، ارجع للفلاحة يرحم بايك، 41 سنة وقيت فلاح، واضح. مانيش نبر، كان جيت النبر ما نكونش غادي كايرة، خلي في وليداتي ونقصد ربي. اليوم سبت منك انا الخدمة باهي نخدم في معمل، علاه هكا قتلتونا يرحم والديك. هذا اخر فيديو ان شاء الله يا ربي تمشي معنا، ما كانش نقول لكم غص في قلوبكم ونهبط نتفرج فيه ونعمل فيديو. هاي الى اللقاء.